Je vais essayer de parler calmement. وندير ميساج كلير à toutes les autorités algériennes. سمعوني مليح، يا اللي ماشي رجال، اللي ما عندكمش الكوراج، يا اللي عبد الصمار ما حملتوهاش باسكو حشاها لكم. انا عبد الصمار عبد الباسط حشيتها لكم. قدرت هربت لكم من الحبس اللي كنتو حديروهولي تاع تبسه، وهربت لكم من الحبس الكبير اللي درتوه لي في الجزائر باش ما نزيدش نخرج، وخرجت لفرنسا ولا نخدم الحصص تاعي ولا نخدم الموقع الاخباري تاعي. علاش راكم خايفين مني؟ يا جزائريين لازم تعرفوا علاش الناس هذو دناو العائله تاعي. هذو الناس دناو العائله تاعي باسكو عندي لي دوسي سويفون. عندي الدوسي تاع لا بروموسيون ايموبيليير تاع لي زيماراتي تاع الاماراتيين اللي بناها في وسط سيدي فرج بطريقه غير قانونيه في وسط في دون اون زون توريستيك. بناو خوجا بروموسيون ايموبيليير او موان 5 جينيرو ماجور داو فيها دي زابارتمون بليزيور ابارتمون او موان 5 جينيرو ماجور. وعندي الاسامي وعندي حتى لي زيتاج وعندي حتى لي فوتو تاع هادو لا بروموسيون. هذا الدوسي اكسبلوزيف ام خايفين منه لانه لا بروموسيون ايموبيليير هذيك يعيطوا له واحد اسمه حاج شيبان. وهذا حاج شيبان حاشاكم شيكور كبير في بلادنا، اماراتي شيكور كبير. عطاو لاست تايم هو اللي دار بها. لاست تايم شركه اماراتيه شرات باطل وداروا بريفاتيزاسيون ديغيزي تاع شركه تاع الدخان نوت خصوصي تاع لا سانتيه، وبدلوا لها اسم والدوسي وعندي وكتبت عليه اون بارتي في الجيري بارت وعندي لا بلوس غوز بارتي. على بالي بلي في الشيراتون لا سويت تاعو تاع الجي الحشيبه الاماراتي شكون اللي كانوا يروحوا ليه لي ميليتير، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في سيرفيس سيكوريتي، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في لي والي، شكون اللي كانوا يروح ليه لي زون دافير يقزبوا له ويهبطوا لهم في السروال. Je suis désolé de parler de cette manière parce que maintenant ça touche à ma famille. Il touche à des enfants innocents اللي ما عندهمش علاقات مع الفساد، ما عندهم علاقه. يا جماعه راهم خايفين من عبد الصمار، ماشي عبد الباقي الشخص، من الدواسه اللي راهم عندي، من الدوسي كو جي اون ما بوسيسيون، باسكو على بالهم بلي لو ريجيم اون الجيري سي با دي بيرسون، سي دابور لا كوربسيون. النظام في الجزائر ليس اشخاص، هو الفساد. وعلى بالهم لو كان المعلومات يخرجوا على الفساد اللي كاين في البلاد ils seront dans une grosse panique. لو كان يخرجوا كاع لي زانفورماسيون على لا كوربسيون جينيراليزي كي توش tous les responsables du pays, ils seront en panique مش حابين يهضروها. عندي دوسي على الباي البروكيور جينيرال تاع الجي تاع تريبيونال تاع عبان رمضان. نروح نحكي نروح نحكي في الجيري بارك وفي ام ال تي في، نحكي لكم كيفاش السيد عيط لي في البيرو تاعو وجوز لي الوزير طيب لوح وقال لي اعطيني المعلومات والملفات اللي عندك على سعيد بوتفليقه، على احمد بويحيى، على طيب بالعيز، ونمشي معاك وانا اللي نحميك باش انا ندخلهم وندي انا الحكم ونتقاسموا الحكم انا وياك ونتقاسم الحكم مع جماعتي وتديري بخيفيلاج. هذا الباي بروكيور جينيرال تاع عبان رمضان مازالوا اون بوست، وعندي كاع لو تيمونياج تاعي راح نحكيه على لافير هذه. زيدوا جي توت لي انفورماسيون سور لو ترافاي ولي كونطرا اللي كان يديرهم الجنرال مقداد اللي هو اللي جاب كمال بوشي، هو اللي دخل كمال بوشي وزاره الدفاع، وهذا الجنرال مقداد ما حوسوا حتى واحد ما حوس عليه. عندي الدوسي تاع الجنرال دحماني تو لي كونطرا اللي كانوا يديروا في لي زوفر سوسيال تاع وزاره الدفاع الوطني، وعلى بالي كيفاش ولادو كانوا يخدموا مع دي زون دافير ويدوا لي كونطرا بالمال الشعب والمال العمومي اي لارجون بوبليك. هادو لي كونطرا عندي ميم لي فيرمون اللي كان يديرهم كمال بوشي في دبي لي بعض من لي باترون دو بريس تاع لي جروب هنا اللي معروفين. Il y a plusieurs personnalités politiques et nationales. J'ai tous les dossiers. J'ai énormément de dossiers. على بالي même certains généraux majors كيفاش عندهم دي كونطرا، كيفاش كانوا دي كونطرا وعندهم دي كونت بانكير في دبي وفي ابو ظبي. سو سون هاميك لي دوسي راهم خايفينهم. تو لي زون دافير الجيريان. علي حداد على بالي مع من كان يدور في الفيلا تاعو تاع الشومان ماكلي، شكون كان يجي ليه في البيرو تاعو تاع لو تيراج بيرا ديريكسيون جينيرال في دار البيضاء، شكون كان يجي ليه، شكون كان يتريتي معاه. على بالي كيفاش بوشوارب جاب لي زافونتاج فيسكو و بارا فيسكو ا بوكو دوم دافير الجيريان كي سون دي بوري، ما عندهم حتى مستوى باش يكونوا، ما عندهمش ميم با مستوى تاع نافيان. عندي كاع الدواسه. J'ai tous les dossiers sur tout le monde. رامني بوكو يفون فار وجاو ليا وتريتاو معايا وبعثوا لي دي زيميسار ونحكيها لكم. طيب لوح كي طاح كي بديت نهضر عليه بعث لي دي زيميسار قال لي ماشي انا اللي دخلتك الحبس، قال لي اللي دخلك الحبس هو سعيد بوتفليقه، وروح ما تعطينيش انا ما درت لك والو. جنرال بالقصير غالب بالقصير تاع لا جوندارموري ناسيونال اللي كان يبيع البرميات ب 400,000 في تيبازا. عندي كاع الدوسيي تاعو من اللي بدا حتى اللي خلاص.
بعث لي هو ثاني دي زيميسار اي جي ريفوزي دو تريتي جي ريفوزي دو تريتي باسكو الشعب الجزائري خرج برا يونا مار اون فو لو شونجمون دو ريجيم او تغيير النظام هو خلاص الفساد يحبس وما حبوا يسكتوني قالوا لي عاود دخل للجزائر قالوا لي عاود دخل بالا غراند بورت ونديروا لك لاشين دو تيليفزيون تاعك في الجي ونعطوا لك الامتيازات وتكون خير من اليف رحماني وعلي فضيل. انا هذه ما نقبلهاش، انا ما ندخلش وما نكومبوتيش مع الفساد. واذا نتوما ديناو العائله تاعي ودينتو ولادي باسكو ما قدرتوليش باسكو انايا عرفت كيفاش نحشيها لكم وعرفت كيفاش نجيبكم ونهبلكم. عبدو الصمام دوك يسكن لكم في راسكم راكم سامعين والله العظيم لحد الان خالتي خواتاتي. Je n'ai pas trahi mon pays. Je n'ai jamais voulu porter le linge sale de mon pays sur les plateaux. كي خرجت الفرنسا كي جيت لفرنسا رحت شفتوني حتى في التلفزيون، شفتوني رحت لاخر، شفتوني في كانال بلوس، شفتوني قطعت المسؤولين كبير. انا كنت خايف على لاستابيليتي تاع البلاد، ما قطعتش، قعدت بروفيسيونيل دون مي انترفونسيون في تي في 5 موند في فرانس 24. je suis toujours resté professionnel en analysant la situation de manière professionnelle. حبيت نقعد صحفي مهني professionnel jusqu'au bout. Et les dossiers en ma possession, j'ai pas voulu les révéler jusqu'au temps opportun pour ne pas troubler mes compatriotes et pour pas mettre l'intégrité morale et territoriale de mon état en danger. بصح دوكا دينيتو لي لولادي عندي طفله فيها معاها 8 سنين والطفل كانوا فيها 6 سنين. خاوتي هام لك طوموبيل اللي كتديهم للمسيد كل يوم، هام لك طوموبيل اللي كتديهم للمسيد كل يوم. ولا يقولوا بلي سيت اون كوميدي يا رخاص، ما كاينش واحد يحرك طوموبيل تاع ولادو باش يدير لا كوميدي يا رخاص. هذه سي با اون كوميدي. جو ديزولي بور ماتر امبورتي. جي اسي دتر تري كالم. كي ضحكتوا العايله والله العظيم وباو كتقتلوني غير الدواسه هادو جو في لي بوبلي ونعريكم نخرج لكم لي كونت بونكار يا عمر بن عمر يا علي حداد يا العلمي يا كونيناف. على بالي ميم كونيناف يا كونيناف عندي ميم لي دوسي تاع كونيناف من لا بونك دالجيري كيفاش كانوا يدوا لي كونطرا مع لارمي باش يبنوا سبيطارات اكسيتيرا وكانت لارمي تمد لهم دراهم. على بالي بكلش جو في لي بوبليي افيك دوكيومون على لابوي. Algérie Part a toujours publié des informations fondées, pertinentes et avec documents à l'appui. كما قلتوش تدناو اليد تدناو المراه مسكينه مع زوج دراري. Vous êtes des lâches, vous n'avez rien dans le ventre. انا جاي dans le ventre. انا جو فوز افرونت افيك دي نو. انا كنت نبلغ على الفساد. كنت في الجزائر، كنت في بير تي في، كنت في الجزائريه، كنت في كي بي سي. كي درت الجيري فوكس كنت في الجزائر، كي درت الجيري بارت كنت في الجزائر. اذا اللي راني منفي باسكو حبيتو تدخلوني الحبس ونقول لكم باش تسكتوني وانا ما نسكتش ما نسكتش ونخرج لكم كاع لي دوسي. زوغ على بالي تاع الوالي زوغ دوك نبوبلي لكم الوليد والي زوغ مع من كان يخدم دون لي زونتربريز تاعو مع لي فريحي ومروان فريحي والجماعه الاخرين. نجبد لكم كاع لي ستاتيو، نخرج لكم كاع لي ستاتيو لي ريجيستر كوميرس تاع كاع لي ريسبونسابل تاع كاع ولاد لي ريسبونسابل. السلطه الجزائريه تتحمل مسؤوليتها. انا نقول العداله الجزائريه. اذا انتم لي جوج خرجتوا برا ودافعتوا معنا على الشعب ودافعتوا على التغيير وطالبتوا على الكرامه تاع الشعب وراكم تقولوا بلي حنا رانا مع الشعب، انا نطالب باللي فيو لي دوسي اللي عندي والمعلومات اللي عندي انه العداله دير لي حمايه لولادي ويماهم. ماناش حمايه لولادي ويماهم. هذو هم جزائريين كما كاع الجزائريين الاخرين. ماشي حق غدو البارح لو كان ما درتش انا فيديو وما بديتش وريت لكم لي زيماج وكان ماشي فيسبوك تقلب حتى واحد ما يحوس عليهم. كان كيتعيط للكوميساريه تاع واد رمان كان يقولها سي با اون اورجونس. كيما اون اورجونس حرقوا طوموبيل تاع مرا مسكينه باش تجيب ولادها سي با اون اورجونس. حبيتوا تقتلوهم يا القتالين. خلتوا 200,000 جزائري وما تكلمش على التسعينات ونجبد لكم الدوسي تاع التسعينات اذا حبيتوا. جي جامي فولو موناسي مون ايتا. جي توجور ريسبكتي لانتيغريتي دو مون ايتا. كانوا يعيطوا لي مسؤولين كبار في التليفون يقولوا لي عبدو ما تهضرش على الدوسي هذا باسكو يدير لنا خطر على الاستقرار السياسي. كنت نسمع لهم ا مومون دوني دونك ما نزيد نسمع لحتى واحد. جو نيكوتري بيرسون. دونك ما فامي طون دونجي والله العظيم غير نعريكم بالواحد. جو فو كوني توس. عبدو الصمار كان داخل السيستم تغرق داخل السيستم. دخلت بيان او سان دو سيستم حشيتها لهم. جو سي كيسكي سباسي على ريزيدونس بريزيدونسيال ديال زيرادا. جو سي كيسكي سي باسي على كلوب دي بان. جو كوني لي ريونيون. جو سي لي انسيدون اللي صرا في la salon d'honneur. Je sais tout et je peux même ramener des photos et je vais le dire. Et moi quand je parle, je ferai pas des statuts généralistes sur Facebook. Moi je donne des noms, des comptes bancaires, des adresses. Je vais faire des enquêtes à la Mediapart et je vais les publier y compris sur les médias internationaux. وتبيراتي والسيف ما عندكم ما نديروا. حبيت ندير نداء اخير يا قايد صالح ياك انت وليتي هو لونفور دو ريجيم وانت راك جد. هكذا سي قايد راك جد. ولادي عندهم جد. ولادي ماشي ولادك ماشي خير من ولادي. Lina ou Skander Benti, ils ont un grand-père. Comme toi, tu es un grand-père.
leur mère elle a un grand-père comme toi tu es un grand-père si tu es vraiment sincère كون كنت تهضر في الديسكور تاعك باش تحمي الشعب وتحمي التغيير وراك ضد العصابه وما كاش واحد تكلم عن العصابه هذه كيما عبد الصمر واجيري باج ومروان بودياب وشناعه كنا عندنا ليميسيون تاعنا في بير تي في قبل ما الناس تخرج 22 فيفري وحنا نخرجوا في الدواسه على العصابه اذا انت كنت صح صريح وهادو الذي يغيظوك تتدخل وتحمي لي العائله تاعي لان العائله تاعي عائله جزائريه يعطيكم الصحه خالتي